فالحنجره ايه اللي ممكن يعمل شخير منه؟ يعني لما نيجي برضو نشوف الشخير بيحصل ازاي، هو ده مع النفس، مع الشهيق واحنا نايمين في ضغط سلبي علشان نشفط الهواء، فالبلعوم مرتخي فبيتهز فبيحصل الشخير. اي جزء قابل للارتخاء في مجرى التنفس ممكن يعمل صوت شخير. فلما نتكلم على الحنجره، الجزء اللي فوق الاحبال الصوتيه كله، لسان المزمار بالغضروف الهرمي اللي ماسك فيه الاحبال الصوتيه، الحاجات دي برضو ممكن تتشفط مع النفس وممكن تعمل صوت شخير. ده ما بيبانش ابدا غير لما نعمل عليه حاجه اسمها منظار نوم، يعني نخليه يشخر وندخل بالمنظار نشوف الشخير جاي من فين. حاجه مهمه جدا برضو للحنجره والشخير في الاطفال عندهم ارتخاء حنجري، ويمكن الارتخاء الحنجري من اكتر الامراض اللي فيها تحفظ زياده عن اللزوم. يعني الطفل لو هو بيشخر وبيتخنق بسبب ارتخاء حنجري لازم يعمل عمليه كلمه ارتخاء يعني معناها ان الحنجره بدل ما مشدوده كده تبقى لينه وتروح جايه ايه، لم على بعضها، قافله الليل، تتشفط مع النفس. فدي برضو يعني لو عيان بيشخر بسبب ارتخاء حنجري، المفروض الارتخاء الحنجري بتاعه يتصلح. الحنجره جزء من جزء من مجرى التنفس، ولو في ارتخاء في الحنجره فده من اسباب الشخير ومن اسباب فشل الجراحات التقليديه للشخير. دي جزء مهم جدا في الشخير لازم نفهمه. الشخير مش عمليه سهله، الشخير قصه كبيره جدا، واعتقد انه واحده من يعني برضو الجراحات المظلومه، ناس فاكراها جراحه فاكراها سهله، فاكراها لحميه بس.